ازيكم عاملين ايه؟ هنلعب النهارده لعبه جديده اسمها جريك ميموريز اوف ازور. اللعبه نازله تقريبا السنه اللي فاتت سنه 21. اللعبه مساحتها 1 جيجا. هنزل لكم اللينك بتاعها. دي القصه بتاعت ال... يلا نسمع القصه. دي الحكاية. يا رب المزيكا ما يكونش عليها كوبي رايت. تمام، احنا ممكن نعمل سكيب. تمام، اكيد بطلنا لازم يحارب وكلام. ايوه بقى، والمو البطل بتاعنا كان يسعى الى تحرير القلعة، واحنا خايفين من الكوبي رايت عشان الكرة ما تقفلش. القناة أصلا يعني ما تسواش 3 جنيه، بس احنا خايفين عليها برضه. احنا نخش على المدعاك على طول، والجيم بلاي بتاعها حلو، كرتونية انيميشن خالص. وده البطل بتاعنا السياف، واللعبة بتتلعب بجوي ستيك، بس انا ما عنديش جوي ستيك حاليا. هنلعب بال هوبا. ما ينفعش ناخده تاني ده ولا ايه؟ ماشي، كنترول عادي كأي كنترول في اللعبة. الله، ايه ده؟ هوبا، سبيس سبيس سبيس. او ماي جاد، النينجا يعني. لا، شكلها حلو. جريك دونت بي، ما تبقاش خايف. تمام، حلو قوي السبيس اللي بالنوت ده. بيقول لي مش عارف ايه، اي ويل اولويز بي اون يور سايد. شكرا جدا. يا رب اللعبه تبقى سهله. بس اللعبه دلوقتي جميله، ال شغاله على اللابتوب، البطاطا بتاعي ده. وفي بغبغان، بغبغان تاني. اول حاجه، وفي ايه؟ وفي كيو. مش عايز اوصل لاي حاجه الصراحه. ده ايه ده؟ ده انا ضربته، بس انا معرفش ده ايه ده. انا يا مت ولا ايه؟ عشان لمست الشوك، معلش انا اسف. في ايه هنا؟ ايه ده؟ ايه ده؟ جريك، اي ويل فاوند يو، سوف اجدك. نقفز. انا مش عارف قصة اللعبة الان، لكنها ايه. لا، طب ما هو بيقول لي ليه؟ ايه ده؟ ولا ابلع ابلع. لا انت تعالى بقى، بص انت ده، انا عمال اخلصه مع الفاضي. يا لهوي، ايه ده؟ ما خلصوش. ابلع انت، اتظرف. انا الحمد لله الى حد الان يعني مش بيقول لي ادوس ايه، هو قال لي نط بس. لا، عمال اخد في حاجات مش فاهمها. الله عليك، كنت ادوسها دلوقتي. عمال علمني النط بس اهو. الحاجات دي ممكن تأذيني اللي فوق دي ولا ايه؟ اه، هبلع. ركز يا زوز عشان ما تبلعش. ادوس اي طب او كيو ولا بلاش احسن؟ معيش معيش ار يا ولاد الايه، ما بيخلصوش دول ولا ايه؟ بغابين في كل حته، جمع بغبغانات بغابين. في عيلة اهو، هنزلك على طول. ايه ده؟ ده بيتوازى، ده انت متوازي اذون. انا هدوس على ايه؟ ايه دي؟ ايه دي بتعمل ايه؟ ايه ده كيو ده؟ يا لهوي يا ابن اللعيبة. وايه دي؟ ايه دي مش شغالة ليه؟ وده ايه ده؟ الله، ماشي. بس كيو هو اللي بتعمل حاجة بس مش شغالة عندي، معرفش ليه. ماشي، حلو الكلام. انزل تحت ولا ايه؟ انزل تحت. يلا سربرايز يا ابن اللعيبه. ماشي، الحاجات دي بتموتني يا جعان. انا غبي قوي. ده ايه ده؟ ده في صوت هوا جامد قوي، مش عارف انتوا سامعينه ولا صوت اللعبه واطي.
ما اعرفش انزل تحت ولا اطلع فوق ولا ايه المفروض اعمل ايه؟ مش شايف. انا انزل فين طيب؟ اموت ولا ايه يا ابن الايه يخرب؟ ولا لا يخرب ده قوي قوي الشخصية بتاعتي دي، جامد يا ابن الايه. استحمى في ال وصل عنده. ايه ده الحركة دي؟ ايه الحركة الجامدة دي؟ حركة رائعة. سوف اقفز قفزة لولبية. ده سيف ده ولا ايه؟ يا لهوي ايه ده؟ بطلع اجري ولا ايه؟ انا بلعت صح؟ ليه انا بلعت؟ يا رب ده يبقى جزء من القصة ودي تبقى حكاية من القصة، مبقاش انا مت. الحمد لله ده جزء من القصة، ما طلعتش ان انا الخسران يعني. ده طلعوا هما بي ايه كونتينيو دي. طب الحمد لله، بيقولك قوم. الحمد لله ده طلع جزء من القصه من اللعبه، ان انا ما طلعتش نوب ولا حاجه، وانا مش عارف اروح فين، امشي منين، اجي منين. البطل بتاعنا بيحلم، معرفش ماله، مفيش نط ولا اي حاجه. ايه المكان ده؟ بيقول ايه المكان ده؟ انا ممكن ابدل الشخصيه، مش عايز ادوس على حاجه بقى مش عارفها والله، عشان انا بوظت الدنيا. ايه ده؟ انا عايم في بحر الغدر. ايه ده؟ انا ممكن اعوم. واو ايه ده؟ واو ماشي. يا لهوي ايه دي؟ يا لهوي ايه ده اف ده انفنتوري. انا ممكن اكل بتاع ده الارض باي. ماشي تمام، اتسلق عشان الحمد لله عدينا البتاع. وفي انفنتوري كنت مش عارف اعرفه يعني. طب التاب، طب ايش؟ اميرتي زوجتي انت محبوسة في البتاع، سوف انقذ زوجتي. كيف سوف تنقذ زوجتي؟ اكيد في وحش شرير. You find the last ايه؟ You find the way at last. انت لقيتني في الاخر. Let me show you. بقولك تعالى اوريك ازاي تطلع هنا. ايه ادوس ايه؟ ايه ده؟ ادوس ايه هنا؟ ادوس علامة البتاع ده؟ ده يا جدعان زراير غريبة قوي. وبعدين يعني ايه ده؟ انا بيت البنت؟ يا لهوي. ابلع ابلع يا بت ابلع. ايه ده؟ البت دي معاها السيف، البت دي قول نكسر القلة دي. ايوه يا بنت بتيري. ده ايه الضحك؟ ايه الضحك ده؟ ده ايه ده؟ ادوس كده دبليو. طب ليه ما طيرش؟ ودبليو المفروض. طب دبليو ادمر البتاع ده. طب ما دي سهلة دي يا عم دي. طول على دماغي دي. ها ايه ده؟ الحمد لله في اخر لحظة. عمال يكسر في زير. هنطير الطيرة دي ازاي بقى؟ ايوه عليك يا بنت الايه؟ النار دي يا جماعة الحاجات ال هتتكسر هتقع. نروح هنا المفروض فين بقى؟ نعمل ايه؟ مش شايف انا والله، مش شايف اي حاجة. ايه ده؟ مش عارف انزل السلم ده ولا اخش يمين ولا ايه. يا لهوي. لا المفروض ابقى كاستر دي بقى. يلا مش عارف اطلع تاني ولا ايه. هتخلص يا عفريتة. كده هتفتح لي البتاعة دي بقى. مش هلحق دي، مش عارف ازاي صراحة.
المزيكا بتاعت اللعبة لطيفة هادية جدا، مش عاملة ازعاج. عمالين ناخد في حاجات مش عارفينها هي بتاع بتعمل ايه. مصر هدوس واحد واحد ايه وبعدين ماشي. ده انا كده شفت دي عشان اتحرك بشخصيتين يعني مع بعض. اللعبة بقى فيها زراير كتير وده موضوع خليك هنا بقى. طب ايه ولا يخرب اصلا الحر ان الوحوش بتموت بسهولة. ثم بيبقى I think this is the way. اعتقد هذا الطريق. طب اعمل ايه؟ طب اغير ازاي؟ عرفت انا فهمت انا فهمت من الان. الله عليك يا زوزو انت الله. والله انا احسنت شكرا جدا. صعب ده دافع اضرب يلا بيضرب الحمد لله. مدوس شيفت دي شيفت ودي يلا اتحرك معايا تعال يا حبيبي. ايوه كده عشان ايه واحد يفضل هنا واحد اي و اي ماشي اي اي يا زوجي سوف اوعى يا زوجي. ندوس واحد عشان ندوس اي ندوس واحد الاول عايزين نغير بس سي بي واسيبيها شفت ودي لا لا ندوس اتنين بس بس يلا شباب يلا اولاد. مش عارف ليه بلعب بشخصيتين يعني ليه بلعب بشخصيتين يا جماعة التحكم صعب قوي ليه كده بشخصيتين يعني يلا ودنا. طب انا دي عاملها ازاي دي بقى خليك انت هنا يا زوجي ار و يلا هاري اسود. ايه ده ايه الضحك ده لا دي ده التحكم هيبقى صعب فشخ. ولا ولا اريد زوجي اريد زوجي تعالى معايا. في حاجة هنا ده ايه ده ادوس خدنا مش عارف ايه كده خدنا انا ناس انا ناس ده بيعمل ايه ماشي انا ناس ده بيروق علينا. طب هناخده طيب طب ما بيك اب يعني اهو خدنا الاناناس يا لهوي. شمال ولا يمين شمال ولا يمين خش شمال عشان احنا بنحب اليمين. قليلا من الوحوش استنى بس كده نشوف بقية القلل. ما جايلك يا وحشة ما ايه ده وحشة ابلع ابلع. اللعبة جميلة يا جماعة اللعبة جميلة جدا اللعبة جميلة جدا. واتش اوت ايه ده ده احنا اتنين يلا ده احنا هنفرمك زوجي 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 اسد زوجي زوجي بيجي ويسبقني. استنى زوجي عيني استاذ غسان مطر داخل ولا ايه لودينج يا جدعان. اللعبة اصلا مدتها 4 ساعات اعتقد يعني او خمس ساعات. اللعبة مدتها 5 ساعات. شفت احد الزملاء اليوتيوبر منزلها فيديو بس انا اعتقد ان محدش هيتفرج 5 ساعات عليا يعني محدش هيتفرج 30 ثانية اصلا عليا. بس احنا هنسجل كده لحد ما نزق. زوجي نايم بابا صحي من النوم عشان يتغدى نايم بالسيف. وده ده ايه ده ده حماية ده تعبان ولا ايه انت صاحي؟ ايوه انا صاحي ايه اللي حصل؟
مش عارف ايه، في رياح وبتاع، ساوند فاوند يو، واتس يور او دون الون، بتعمل في لوحدك في الغابة. اه وات هابن اي ام فور. ابحث عن اختي اسمها ادرا. لا شفت اي سي يو ار فيري سمول جونيور جريت ميني دينجرس اوف هير. اختي كانت معايا دي، طلعت اخته مش عارف ولا ايه، يعني اختها قصدي. المهم احنا هنعمل ايه؟ عايزين نعمل ايه الكلام ده كله؟ ايه الرغد ده كله؟ ايه الرغد ده كله؟ يا لهوي، ايه ده؟ اديتني طبق عدس ولا ايه؟ اديتني طبق عدس. المفروض اعمل ايه بقى؟ انا اكلت طبق العدس ده، بقيت انسان، بقيت انسان ايسر خالص. ده نحن لا نهتم بهذه القصص الفارغة، انت غاية جدا. اديني طبق عدس تاني ناو، خد يا بت اديني فتة عدس. سوف اتي وراك. دي خريطة جديدة دي ولا ايه يا جدعان؟ ادوس ايه؟ ادوس ايه بس؟ انا لسه ده فلاح، ده فلاح ايه؟ ده طيب ولا ايه؟ ولا ابلعك؟ الحمد لله ده طلع انسان طيب. وبعدين طيب يا لهوي، انت بتغسلي ايه؟ نانسي عجرم؟ اكيد هشتري منها حاجة، هشتري منها توكو. ايه المفروض ادوس ايه؟ ممكن تديني شوية شوربة تاني؟ سوري ده كل اللي معايا. خلاص بقى، خلاص بقى انت، انا معرفش ليه اللي انا بعمله ده. يلا نتكلم بعدين، مش عايزة تديني شوربة تاني. خلاص بقى، خلاص بقى، يعني عايز اخرج. ايوه ده ايه ده؟ وده ايه ده؟ ده هذا طبخ؟ ده مفيش طبخ، ما عنديش طبخ. وده سوبر ماركت، ده كده هيقلبني فشخ. قال له عايز ايه بقى؟ ده انجز، هتبيع لي ايه؟ I would like to make a brochure. I would like to sell. I don't have anything to trade. انا ما عنديش اي حاجه. طيب طب استنى كده نشوف عنده ايه. انا معايا كام؟ انا سمعت 62 بتاع ده بخمسه، ده ب 50. يا نهار اسود، يا لهوي، خمس تلات اطباق شوربه ب 40. ده الاسعار ولعت يا اخي. ايه ده يا جدعان؟ ده سكوب باي بريمير ادز. انا عايز اعرف بس الشنطه بتاعتي بتشيل قد ايه. استني بس يا ولاد، استني بس، استني عايز اشوف الشنطه بتاعتي، الانفنتوري بتاعتي ايه، بتشيل 1 2 3 4. I would like to make purchase. طب نشتري حاجة مثلا، شنطة تاني دي بمية. نطلعك الحرامية، معيش اعمل حداد. هتبيع لي اعمل حداد انت؟ وده من جد ده فرخة مينفعش ناكلها دي ولا ايه؟ ايه ده؟ سيف ذا جيم ده، ده من سيف. يا لهوي، ماشي اه ماشي اوكي. طب انا اخش يمين ولا شمال اصلا؟ يا فراخ يا فراخ، ولو دخلت هنا ايه اللي هيحصل؟ في واحد بيلعب باللابتوب يا جدعان. And what is how everything؟ وانت عامل ايه النهارده؟ ده فاضي قوي، ملوش اي لازمه. يلا مع السلامة، انت معندكش اي لازمة. انا معرفش اصلا، ممكن انزل تحت بقى ولا ايه؟ ولا دي مابة جديدة دي ولا ايه؟ ولا اطلع فوق ولا ايه؟ ده ايه ده يا جدعان؟ ده بروكر مكسور، دي حاجة مكسورة. وفي كتاب هنا، ايه ده؟ نقرا كتاب ايه؟ والله يا جدعان كل الكلام ده فارغ اوي اوي، حاجات ملهاش اي 30 لازمه. انا معرفش انا عملت بعمل ايه هنا، ولا امشي يمين ولا ايه؟ امشي يمين ولا شمال؟ انت مين يا عم؟ انت مين يا حاج؟ انت ايه يا حاج؟ مش عايز تكلمني ليه يا حاج؟ انت نايم؟ انت صحيت دلوقتي؟ انا عايز الاقي اختي. اقول له
لا يعني لعبة رخيصة أوي. أنت إيه، مش عايز تعديني ليه؟ مش هعديني برضو؟ يا لا يقولوا الحمد لله مش عايز يعديني يا واد. دي مش عايزة تديني شوربة، وده غالي. نعمل سيف تاني، نعمل سيف تاني ونتحرك نحو ده. شكله انسان طيب، ده بيعمل سفينة. يا لهوي يعني ايه ده، يعني كل ده، ده انا اوريك كل الناس دي، الناس هتزهق مني. ايه ده، بدوس على اي حاجة وخلاص. هو شكله هديني خريطة، بيقول لي خد الخريطة. بريز انتر ولا اي ولا ايه؟ هدوس ايه، اي؟ يا نهار اسود، دي الخريطة؟ يخرب بيتك، مفيش خريطة اسهل من كده. الله ينور يا اسطى، الله ينور عليك. ده سيف ده صح؟ ده الخريطة. طب ما ينفعش اعمل تليبورت على طول؟ عايز اعمل تليبورت يا جدعان على الخريطة على طول. ممكن توصلني يا عمو؟ ما فيش، ما هو في حاجة مش عارف. اكزيت، انا مش فاهم اي حاجة لحد الان، وما بحبش اللعبة تبقى الخريطة بتاعتها مفتوحة من كل حتة بقى، عشان ما نسرحش بقى وما نضيعش بقى. وداني خريطة صعبة قوي يعني، لكن المزيكا بتاعت اللعبة حلوة واللعبة جميلة. واللود انه طويل، وبقالنا بنلعب بقالنا كده ماشيين في نص ساعة تمام. واللي مش عارف ايه ده، ووتر فيل، ايه ده، خرب بيتك. شلالات جميلة جدا، وهزل. الحمد لله بنلعب بشخصية واحدة دلوقتي عشان ايه، ما انتهش يعني. ابلع يلا، ابلع يلا. الحمد لله مفيش وحش. ايه دي، ازاي دي هنعملها دي، ده هنطير ازاي دي؟ اتفتفت، معرفش ايه ده، ماذا بس ايه ده بتاع اللي عمال يطير ده. خدنا كوبات صح ولا ايه؟ في حيوان في الشاشة هو مش شايفه، ايه ده، في حاجة. انا اكلت مانجا ولا ايه ده؟ في تاني؟ انا خدت ايه ده؟ خدت قمح ولا ايه، مش عارف كده. اديني في ال، بحب اقطف انا المانجا. في حاجة، في حاجة، في حاجة خطر هنا، مش عارف اعديها ازاي دي. دي انا هتظرف ازاي، دي انا هنط ازاي دي؟ اكيد ليه طريقة يا جدعان، ازاي بقى دي هعديها؟ استنى لازم اقرا، انا غبي قوي. Danger dead rope, there is no way to throw. مفيش طريق حل. طب اعمل ايه؟ نقر. طب اعمل ايه، مفيش حل بيقول لي. مصمم انا يرجع تاني. يرجع تاني. ما تنطش عليا، تنطش، تنطش عليا، هبلعك. روت كونتينيو، مش عارف ايه، العين السخنة. طب انا هعمل ايه كده؟ ناخد البتاع ده. هرجع اقول لهم ايه، الطريق مقفول، عايز حبل، حد يرمي لي حبل. جامد اول بتاع ده. في مشكلة في الطريق، احنا مش هنعرف نعدي ازاي. عايزين، عايزين بنت اللي بتطير دي، او عايزين حبل بقى، عايزين، عايزين ability. نرجع نقول لهم مفيش.
ده بيقولوا جود لك يا عم. ده السيف ده، ده اروح له ازاي؟ ده اروح ازاي؟ فايند اريا، فايند ادارة. ده الميشن دي يا جدعان. طب انا اروح هنا ازاي؟ اه يمكن ده رصيد. اه ده ماشي، ده الشلال، وده حاجة كده. اوف ازور، ماشي ماشي. بص بلينجو مش عارف ايه. هاو وات دو يو نيد؟ هاو ماتش از فيل؟ I have to go. ايه ده؟ ده كان في حاجة هنا. ده السيف برضه، ده فرخة، خد يا فرخة. ولا let me see what you have. I have got enough items. معاه ايه؟ معاه حاجات كده، اسهم وارور وايه ده؟ معاه اسهم وكروزبو، وده ب 120. يا لهوي ليه يا عم كده؟ يا عم انت غالي اوي يا عم. انا معايا ايه؟ معايا بصور، معايا. تديني شوربة يا بنتي. ينفع تدوس شوربة؟ هات شوربة. انا هعمل شوربة. الله، اخدت شوربة. ممكن اعمل شوربة تاني؟ بس الشوربة دي بتروح فين ولا ايه؟ ولا كفاية شوربة كده بقى؟ ولا نستخدم تاني ولا ايه؟ ولا كفاية؟ انا هرجع للراجل اللي انا كنت شاكك فيه ده يا جدعان، الراجل اللي مكانش عايز يعديني ده. هاخد شوربة فراخ. يا رب يعديني بقى المرة دي بقى. يو ار سكوت مش عارف ايه. لا لا عبديني يا خريطة كده. انا بقرا، يمكن احاول اترجم حاجة جديدة. انا جاهز للتشالنج. يس you have a good attitude but still alert. انت غاي قوي، هيعديني ولا ايه؟ ولا هرجعني؟ الحمد لله. ما بتدمرش. اه بتضرب عليه. نايس تدريب. وده الراجل ده طيب ولا ما بيعملش حاجة؟ ماشي. اوبا، شمال افارقة الحركة بركة. اتجهنا في طريق جديد، وهذا الطريق اللي كان فيه حبل. اكيد هنرجع له، اكيد هنرجع له بعد ما نجيب ابيليتي مثلا او اي حاجة. وزندارا فورست، الغابة بتاعت بتاع. يلا فاضي. اه يلا بقى بابا غاندي يا جدعان. متزاول شوية بتاعه قرر. ده واحد بس. يا ساتر يا رب. ولا اخز بتلخشعك. ادهاني ادهاني. يلا رينجر كيب. بيقول لي خلي بتاع ده مقفول، اروح انا فاتحه بغبائي بقى. بص روح، بص بيقول لي خلي بتاع ده مقفول، رحت انا فتحته. خليه بقى ينزل. اقفل بقى، اقفل. في حد في المايه. شايفك شايفك يا ابن اللذين. بص انا هعملك بقى ايه. شايفك ماشيين في الطينة. خلاص هتطلع يا حبيبي. يا ابني ايه؟ ناخد شوية موز. البتاع فل، قولي البتاع فل ليه كده؟ ناخد واحدة ناكل واحدة.
بتاع فول يبقى ناكل واحدة تاني، بتاع فول يبقى ناكل واحدة تاني، بتاع فول ولا مش فول خلاص. في حاجة فوق اهي، ده يا ريتني كنت معايا ايرور كنت ظرفتها. ينفع نجيبها من هنا؟ صعبة. اه دوست في الطينة، دوست في الخرق. ايه ده يخرب بيتك، جبتلي منين يلا يا اخي؟ بس الحمد لله ان احنا جينا هنا. برايز معايا 80 بريزه. ده سيف ده، تعالى كان نفسي اطلع يقول بتاع ده يا جدعان، مش عارف انزلها تاني دي خلاص كده للابد. يا انا جاي لك يا زميلي، انا جاي لك، ابعد عني بس. بص بص ده ظرفني ده، شويه تركيز الطاير فل. مش عارف هيلث بيتملي لما البتاع دي باخدها ولا ايه. خط مشروم يعني، كتر خير المشروم. ايه ده الله يخرب بيتك خضتني. مشروم مشروم ده ايه هاي الطعم؟ عشان كده بقى احنا محتاجين ناكل بقى. ناكل ايه؟ ناكل دي تمام. في مشروم ميه تحت، خط مشروم. اوبا جمب بسرعة، نفتح البتاع للآخر. الحمد لله ما اتقفلتش. احارب مين ولا مين؟ احارب ايه ده؟ انا بلعت ازاي بسرعة كده هنا؟ ايه ده جيم اوفر كونتينيوس. يا لهوي ليه كده؟ ده بلعت بسرعة قوي. هيعيد هيعيدني من فين؟ ماشي من هنا. انا معايا حاجات طيب ولا حاجات خلصت ولا ايه؟ دي كده انا بقى ابن الايه؟ فكرة انا مش عارف هيلسي فين، انا مش شايف هيلسي، انا معرفش هيلسي فين. اوه لا انا اتخذ وقت. اه المفروض استنى بقى ناكل بقى بتاع ده. عايز اجرب كده اكل حاجه مثلا من اللي معايا دي كده اشوف تعمل لي ايه. تديني فين الهيلث؟ فين الهيلث؟ انا عايز هيلث من ده. ايه ده دوست؟ ده دوست تاب ده الهيلث بتاع ده. طيب مش عارف، مش عارف انا هيلسي بقى بتاع ده مليان يعني. الله تقريبا هو حاجة حلوة. الحمد لله مخلاش عيد عيد من الأول أوي. هنرجع لين الحتة اللي احنا كنا فيها دي. كان فينا الشخصية اللي هنا بقى اللي بلعتني دي. الراجل ده مكسور. انا هنزل هفضل متدلدل كده ولا ايه؟ استنى اشوف حاجه تحت هنا اكيد اطلع تاني طالما ده ماشي. هنزل شمال ولا يمين بقى ولا ايه؟ تعال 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 ابلع. هنزل هنا ولا هنا ولا ايه؟ خدت نبته. ايه ده نبته؟ نبته سامه ليه بتديني نبتة سامة؟ دي نبتة تقريبا تقريبا نبتة سامة جدا. جاي لكم انا جاي لكم. مش عارف فين هيلسي انا، انا معرفش فين هيلسي.
في حد جاي بيسترد. ايه ده يخرب بيتك. ولا انت هتاكلني ولا ايه؟ برايز برايز كوبايات. خدنا كمية برايز وكوبايات حلوة اوي. ده ايه ده؟ اكيد ايوه. ولا يخرب الخريطة كده بتوسع. سهم سهم خده خد السهم. ماشي ماشي يعني هو شغال من هنا ومش شغال من الناحية التانية. ماشي ولا ايه؟ عايزين قفزة حلوة بقى. مش هنزل لك مش هنزل. ده صعب قوي بتاع ده يا ابني. دي ولا سيبني. انت رحت فين؟ العرك مش عارف اجيبها دي ليه. يا تقوي هتبلعني. انا هموت. انا لازم اكل اي حاجه حلوه بسرعه. انا اكلت اهو حاجه. ايوه كده اديني في البتاع ده في الرز ده شويه شوربه نشرب. ايوه نحط شويه حاجات كده هنا. اديني شويه شوربه. ايوه اديني في الشوربه. السلام السلام على شوية الشوربة دول. ناكل واحدة من دي. ممكن تزود دي بقى البتاع. انا معايا كام هيلث؟ معايا 3 هيلث. مش عارف انا مش فاهم حاجة. ده سيف ده ولا ايه؟ ولا يخرب بيتك انا بكرهك. طب تعالى بقى انا هظروفك بقى هظروفك بقى عشان انت انسان. انسان لا معيش تاني. انزل تحت. ده ايه ده؟ ده انت رخم جدا. ده انا هموت. ده انا لازم اشرب شرب حالا. الحمد لله كده. شكلك طيب انت ومش هتأذيني. شكلك طيب ومش هتأذيني. Have you seen my sister؟ شفت اختي؟ مش عارف. بغبغان صوت عالي قوي. وريني الشنطة فيها ايه؟ Let me see what you have for sale. شوف معاه ايه؟ معرفش معاه نضارة. معاه مش عايز منك أي حاجة. أنا هشتري شنطة. بس بقى هش بقى هش بقى. ده ايه الازعاج ده؟ ايه ده؟ ايه الكلب ده؟ اكيد مش عارف اجيبه البتاع اللي فوق ده. استحالة. نجرب نعمل محاولة كده أخيرة. محاولة أخيرة عشان أنا إيه؟ أنا كلب لوت أوي. كلب لوت. حاول ننط على الطرف. أيوة إيه؟ يا لا لا هتيجي والله هتيجي. معلش يا جدعان أنا كلب لوت. لا إيه ده ما جاتش دي. لا أنا عايز أنط كتير. أيوة. ايه ده؟ ايه النطة العيلة دي؟ ايه يا عم النطة دي؟ استنى انت يا كلب كده تحت. اقعد على جنب شوية بقى كده.
مش عايز الصندوق خلاص، بس شكله البتاع ده، شكل الصندوق ده اصلا ايه ده؟ ممكن اختص؟ مينفعش اختصها. يعني ده كي لازم الاقي المفتاح. طب ما هو شكل المفتاح اللي فوق. يا لو انا معرفش انطها يا جدعان. ايه ده؟ وايه الحل بتاعها بقى؟ اتدرب هنا طيب؟ انا عرفت، انا عرفت الحل، عرفت قفشت التركه. بص يا جدعان، ايه ده انت لسه؟ عرفت التركه ازاي؟ عرفت التركه. تعالى انت فين؟ عرفت التركه ازاي؟ الله عليك يا زوز، والله والله العظيم استاذ ورئيس قسم. افتح البتاع بقى، انا عايز، انا عايز اعرف بس انا خدت ايه. ايه البتاع ده؟ اتس لوك لايك، معرفش ما بتستخدمش اصلا. اتس لوك لايك مش عارف. نرجع بقى تاني، ارجع تاني بسرعة بقى. الواد ده بيعلو البتاع ده ولا ايه؟ بيعلو البتاع ده؟ سلوك لايت ورثت مش عارف ايه دي. انا بحاله دي ولا ايه؟ ولا خليها معايا دي؟ انا مش بحالك يلا، عشان انا معرفش، مش واثق فيك، مش مستريح لك. نرجع بقى تاني، معرفش اروح في اي حته بقى. ايه ده؟ ده السيف ده صح؟ شوربه، نعمل شوربه، نعمل شوربه معانا حاجه. عندي ما ينفع شوربه، مش هينفع. ايه ده انا حطيت الحاجات؟ لا انا عايزهم تاني. ايه ده ينفع؟ انا عايز حاجاتي، انا عايز حاجاتي. يخرب، انا مش عايز شوربه، مش عايز شوربه، عايز ارجع. ايه ده؟ خلص راحوا؟ بسم الله يرجع يعني، راحوا خلاص. ايه ده؟ ولا ده اجيبها ازاي؟ طيارة الخشخاش دي شكلها مغري اوي، بس انا شكلي لو وقعت هدوس على حاجة هتقطعني. ده جبتها يا لهوي، وزهرة الفوسفاس. خلاص بقى انت ايه، لزقت في البتاع. ايه ده؟ في حاجة هنا مخ. ايه ده؟ ده ايه ده؟ الحيوان ده ممكن اضربه ولا انزل تحت ولا ايه؟ لا انا هكمل، مش عارف ايه ده. انا ايه اللي جابني هنا؟ ايه هو هو بتاع ده يتزق فيه تقريبا؟ بتاع ده هيموتني لو انا لمسته. معرفش انا بعمل ايه في في الحفر دي. كناني صفى عشان شكلي كده بالوحش، وفي اكزيت هنا بس قبل ما الاقي الاكزيت خدنا زهرة الجوافة. ايه الاكزيت ده؟ بترى الاكزيت ده هيودينا على المدينة فين بقى؟ ايه المكان الغريب ده؟ المابة بتوسع مننا يا جدعان، والموضوع بيبهوأ كده. نكسر القلل وناخد البرايز ونقرا الكتاب، ويحاول يدور على اخته. مفيش حاجة، ممكن نعوم. انا احب احب اعوم جدا. الله، اوه ليه مفيش اي حاجه؟ اطلع بسرعه عشان تغرق. يلا في حاجه هنا؟ ايه ده؟ I don't have much time. ايه ده بقى؟ المفروض اعمل ايه؟
وانت عارف غلط. شكلي مش عارف انجح في الاختبار. ممكن اعملها، ممكن اعملها تاني، ممكن اعملها تاني لو سمحت. لا لا مش هعملها تاني اخر مرة. انا جاهز، انا جاهز، يلا بينا. اوبا بسرعة، يخرب بيتك. مش هعملها، مش هعملها خلاص. في حاجة وقعت تحت يا جماعة، في بريزة وقعت تحت. نعملها لآخر مرة، نعملها لآخر مرة، نعملها لآخر مرة، بس نعملها من ناحية الشمال بقى. خلاص مش خلاص، أنا فشلت. طالما إيه، اخرج بقى من البتاع ده، مش عايز اعملها اصلا. انا تايه اصلا في المابا، تايه في المابا، مش عارف. انا عايز نرجع ناحيه بتاع ده، لو لحقني ممكن يقتلني على فكره، حاسس بكده. استنى ده يعدي، بس معرفش ده يعدي عندي ولا ايه. اه يا لهوي ده جاي لي، يا نهار اسود. ماشي ايه ده، ما بيجيش هنا. شكله شكله مضحك قوي. اه اوعى بتزحلق، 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 بتزحلق. اطلع اطلع. ايه ده، طب ده ازاي؟ طب هديها ازاي دي؟ اه لازم ابقى هنا كده وهو يعدي يمين وراح انا بتاع ده، وراح انا سايب بقى ايه نفسي. هو ايه، هو ايه اللي مدلدل ده يا جدعان؟ الموضوع ده حاجة غريبة جدا، حاجة مقلقة اهو، حاجة في حاجة مقلقة يا جدعان، مدلدلة بس معرفش ايه ده. ده داخل يسلم عليا كده. ايه اللغة الهوروغرافية دي؟ هي دي اللفة اللي انا لفيتها؟ اه وقعت عليه ولا ايه ده؟ استغفر الله. وقعت عليها برضه. انا محتاج شوربه. ممكن اكل باذنجان ليه يا اخي كده يا اخي؟ ليه ليه يا اخي؟ انا لسه اكل شوربه يا اخي. في نبته، نبته نبته حلوه، ناكل قليل من، ناكل كل من باذنجان ونعمل شوربه بقى. معانا كتير بقى، نعمل لي شوربه، واحد شوربه جامد قوي. ده مش عايز يوز، مش عايز استخدمه يا غباء. انا استخدمته بس ولا ايه؟ ايه الشجره دي؟ انا مش عارف هنا ولا ايه، انا مش عارف، انا تايه يا جدعان فشخ. الاكزيت ده ورا ما جبتوش قبل كده. يعني ايه ده، حتة جديدة الحتة دي. ايه اللي بيزودني ده بقى؟ مش عارف ايه بقى. ده سيف ده، اديني في السيف، اديني في الجزر ده. دي ده هرجع وانتي خدي. ده بينمو تاني. اه محتاجين ناكل، محتاجين نملى جزر. ده ممكن نضربه؟ لا ناخد ايرور. نتعملك، نتعملك، ننزل عليه واحد دي دي تي. أسهم معانا أربعة الحمد لله.
وبعدين انزل فين؟ انزل فين؟ مش شايف بتاع فل. لازم نستاكل حاجة. سبعة تمانية تسعة. اكل ايه؟ اكل من الجزر ده ولا من العيش ده؟ كان بقى من بتاع الجزر ده بقى من اللي بقى. اصبحت منور جدا. هو شكله ده اول وحش ده هقابله صح؟ اديني بقى في الوحوش بقى. انا جاهز لك، انا جاهز لك. تخرب بيتك يا لهوي، انا هموت يا جدعان. اوه يا ابن الذين ظرفتني. استنى انا عايز اكل، مش عارف يجيبني كده. ها اكل واحده. ايه ده؟ انا ليه بموت؟ موت اكل واحده. اوه يا ابن يا ابن ايه ده؟ اقتله ازاي ده؟ يا رب ما بعدش من الاول قوي والله. هذا الاول عدت من بعيد، ده لسه اول وحش بقابله. ده شكل عيد من جامد. عم هابت مش من جامد قوي. لا عايزين ناكل اي حاجه ملهاش اي لازمه. مش ندمان. بص انت ايه عشان انت تعالى يا اخي. ليه يا اخي؟ ليه كده يا جدعان؟ انا غبي قوي، ايه اللي انا بعمله ده؟ لا انا عايز اكل حاجه كده يا جدعان. ما اعرفش اللي انا عملته ده. تديني في العيش؟ ما اكلت غير في عيش. العيش ايه؟ ما قصرش ولا ايه؟ ايوه كده يا عم اديني في العيش. ماني انا رغيف العيش ده كنت عايز استخدمه لحاجه مفيده. بس يلا بقى. مزيكا مرعبه. مش عارف اقتل الانسان ده ازاي. انا مش عارف اقتلك ازاي يا ابن الايه انت. اربيكوا اكيد دي حاجه بتتعمل سلوك سام دي. والله انا ما اسيبك. ابلع يلا. انا لازم اتوقع مكانه على فكره. والله ما اسيبك. انا جاي لك، انا جاي لك يا ابني. ليه قتلته يا زوز؟ الله الله عليك يا زوز. يا ابن الايه يا ابن الايه. مش هسيبك والله ما هسيبك. انت جاي توقع يا عيال مكانه. يا عيال توقع. ابلع يلا. انا اهو انا اهو. انا دوست شيفت كده حصل حاجه. ايه الشيفت دي بتعمل ايه الشيفت دي؟ بس انا هاذيك، انا هاذيك. مش عارف الشيفت دي بتخليت انا مش عارف اجيبك. يخرب نايس يا زوز، نايس يا زوز. مات. اداني اديني في البرايز، اداني في الكوبايات. في حاجة يعني المفروض اخدها. ايه بيك اب؟ يلا. ايه ده؟ الشنطة المفروض فاضية؟ لا ده احنا هنفضيها ناكل البطاطا دي. قرنا حاجة كده لوكيشن مش عارف ايه، نحطها في هنا بقى. ناخد ايرور تاني.
افتح البوابة يا حاج. بس انت بتعمل ايه دي؟ ده بتعمل ايه الشيفت ده؟ نخلل، ناخد شوية مخلل. هتعوم بيا دي ولا ايه؟ ولا مش هتعوم بيا؟ ده احنا ممكن ننزل، في صندوق تحت اهو. اديني في الكوباية، تمام اديني في الكوباية بسرعة، اطلع فوق بسرعة. انت لسه عايش؟ انت ده انت ده انت محرمتش بقى، ده انت انسان. هتيجي هنا اكيد اكيد، يعني سبتك ذكي قوي. ذكي قوي. لا لا لا، امسك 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 نفسك يا مان. ده ايه الخريطة دي؟ خريطة جديدة ليه؟ ماشي، مش فاهم، ملهاش أي لازمة والله. بس يعني ماشي، نعمل شوية عدس ولا ما نعملش شوية عدس؟ نعمل شوية عدس، عملنا شوية عدس كده، عملنا بيتزا معرفش ولا ايه ده. نعمل حاجة تاني ممكن، في حاجة تانية ممكن نعملها؟ لا كفاية كده، نعمل سيف. ده معانا فلوس كتيرة، ممكن نعمل حاجات حاجات كتيرة. اطلع فوق انت، تعال. لا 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 يا ابني، ايه كده يا اخي؟ ايه كده يا اخي؟ ايه ده، في حاجة هنا؟ شجرة الجميز دي ده بين على الأرض. أوه أنا عايز واحد، عايز واحد من ده بقى. الواد ده هيبلعني على فكرة، الواد ده فين؟ مش عايز يظهر، ده هرب. يا ابن الايه، هموت. ده ليه كده؟ بس انا مسافر من قريب تقريبا، عامل سيف من قريب. عشان قتلته بلعته ده. انا عامل شوربة هنا ولا مش عامل شوربة؟ عامل. هو جاي لك وناويها، جاي لك وناويها. جاي لك وناويها يا مان. خلاص وانا قتلتك بقى، يعني انت انت رخم قوي انت كمان. اظروفك واحدة من دول. انت فين يا مان؟ انت رحت فين؟ الباك فول. ناخد ايه؟ ناكل ايه؟ ناكل ناكل ايه؟ ناكل واحدة من دي. عايزين مكان في الشنطة تاني على فكرة. تعالى يلا، فين يلا؟ انا مش هسيبك يلا، وحد ربنا ما هسيبك. عايز اطلع فوق هنا. ايه ده، في حاجة فوق ايه؟ سيدي نجيبها ازاي دي؟ صعبة فشخ. خش بقى في ال في المجرور دي. المزرية دي يعني مرعبة اوي يا جدعان، الحتة اللي في ال... اطلع فوق ولا تحت؟ اطلع فوق. تين هوبا، اطلع. شجر الجميز ده بلان على ارضه، ناكل واحدة من دي. ايه ده ليه كده؟ هو ده سم ده ولا ايه؟ وده سم ده برضه. الباك فل، كل حاجة فل فل. برايز يا لهوي، ايه البتاع الضخم ده؟ لازم نفضي الشنطة. ناكل ايه؟ ناكل ناكل حاجة ملهاش لازمة بقى. ايه اللي انا خدته ده؟ ايه انا بستخدم انا ايه ده؟ يوز ده، هو ايه اللي انا خدته ده؟ راح فين؟ اوه يا لهوي، تعالى يلا. ننزل كده تحت. دوست عليه. ماشي ماشي معلش.
شوربه، نعمل احلى شوربه. احنا ممكن نسيف هنا يعني ونوقف هنا، طبعا عشان ايه الفيديو مبقاش طويل، بيبقى ساعه. فهنشوف لو ده سيف احنا هنوقف هنا. كنا عايزين نشتري ماشي يعني، احنا هنوقف هنا يا جماعه. ولو عجبكم اللعبه استنونا في الجزء الثاني، اكتبوا لي في الكومنتات لو عايزين جزء ثاني. ما تنسوش تعملوا لايك وسبسكرايب. شكرا، سلام.